السلام عليكم الحبيبات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صار عندكم شي رمضان؟ الريحه، السفوف. وقتي من هنا من هذا المنبر كنقول لكم الله يدخلوا علينا بالصحة والعافية وطولة العمر وبراحه البال، هي كل شيء صراحة البنات. هذا واللي عنده باش يدير السفوف الله يسهل عليه، واللي ما عندوش الله يجيب ليه والله يحنن القلوب عليه، اللي دار يدوق اللي ما دارش، والدنيا هي غادية وصافي. راه حنا غير مع الوليدات وداك الشيء صراحة كديري وكيبقى فيك الانسان اللي ما عندوش باش يدير. والله يرزق كل انسان والله يجعل التراحم بيناتنا. هذا هو مكان البنات. بالنسبة لي انا بديتو، بغيت نشارك معكم ان شاء الله. دابا انا جالسة في الكوزينة اللي في السطح، عندي واحد الكوزينة في السطح عجباني صراحه، كتعجبني الكوزينة في السطح، دايرة فيها ماكينة الصابون، دايرة فيها الفران والثلاجه ديالي، وراه السطح يلاه سيقته، انت باقي السطح ديال التسياق. شو هاد الشطابه؟ شكون عنده هاد الشطابه يدير like، نموت عليها وكنحماق عليها صراحه. كتدخل ليا انا، حيت كتدخل ليا هنا طاحت ليا شي حاجه، حيت تنخبز الخبز هنايا وكنخبزوها نتوما البنات، كنخبزوها. هذا كتحرق ليا هذا. ها البنات، ها انتم البنات، يلا عجنت حدايا هنا خبيز وسيقت حدايا. انت شوفوا ما شاء الله هذا الفران صراحة البنات، اللي عجبو هذا الفران ونبغي نشارك معاه الخبز، الطريقة باش كيطيب الخبز في هذا الفران، يدير لي الله يدير لي commentaire. شوف خفيف ظريف، ما نقولش لكم البنات، خبزه كتنسيك خبزه بدون سكر. هذا راه بالشعير، يعني باش دير الخبز بالشعير ويخرج لك هكا احمر صراحة ماشي. ايوا هذا هو الخبيز ديالي، كنت غديت انا بالبارد وعجنت متاخرة واحد شوية. ايوا المهم هنا البنات، شي واحد يعلق على ديك الشيء ضروري كنديرها وسط الحوايج باش ما كيتحلوا ليا الحوايج، ما كيتخابلوش. مرة كندير كره كيهزوها ليا ولادي من هنا وترجع. المهم ها انتم البنات، هنا عندي كيلو ديال الكاوكاو، وهالكيلو الاول ها انتم حمرته، وصراحة التحمار ديالو راه ما شاء الله. انتم شوف راه ما كيكحلوش ما كيحرقوش، انتم نغنسو هكا، ها شوف طيب على حقو وطريقو مديهب. انت كيتخرشش. هنا حطيتو يبرد. المهم دايرة 2 كيلو هنايا ديال الكاوكاو، غنديرهم فين هنا البنات؟ شارك معكم هنا 2 كيلو تاع اللوز، 2 كيلو كاوكاو، ان شاء الله في شي 3 كيلو ولا 4 جنجلان على حسب. جنجلان هاد العام راه شوية رخيص. المهم علاش البنات تقولوا كمية كثير؟ انا عندي التفراغ تبارك الله، كاينه البنية مجوجه خصني ندوقها، والوالدة وولدي كيصوم شي حاجة على برا.